ليه الاعلام بتاعنا بقى هابط وفاشل بالمنظر ده؟ ليه الاعلام بتاعنا ما يبرزش شكل مجتمع محترم؟ مجتمع محترم في ناس محترمة. ليه البارز مننا الفئة الوحشة، الفئة اللي تقل مننا؟ تلاقوا القنوات والبرامج العالية جدا اللي الناس كلها نفسها تطلع فيها عشان تبرز مواهبها وتتمنى بس ان القناة تكلمهم تقول لهم يا جماعة ده احنا عارفين ان انتم مثلا ناجحين في المجال الفلاني او واخدين جوائز وطالعين مسابقات في المجال ده، تعالوا عندنا. تتمنى ان حد يكلمهم. لا، القنوات ما بقتش بتكلم حد، بتكلم المتجوزين والمطلقين والراجل اللي بس رجل مراته والست اللي بتشرب سجاير في الفرح وحديده ومراته. ماما كانت دايما تقول لي ان يعني اسرار البيت ما بتطلعش بره، ودايما لازم الناس تشوفنا باحسن صوره. بلدنا دي برضو عامله زي بيتنا، اسرار بيتنا والوحش في بيتنا ما يطلعش بره، والعالم كله المفروض يشوفنا في احسن صوره. انما لا، ازاي نبين نفسنا في احسن صوره؟ لا، احنا اهتماماتنا دلوقتي بالمتجوزين والمطلقين والانفلونسرز واليوتيوبر وبتوع المهرجانات والناس اللي بتتخانق مع بعض وتشرشح لبعض على الفيسبوك والبومبار ازاي يتفرم في الخلاط. يعني هو ده بقى كل اهتمامنا، بقى دي حياتنا. قاعدين على التليفون نتفرج على اي محتوى تافه بيجيب ملايين المشاهدات، وتدخل على المحتوى المفيد لا ده دوت ملوش اي قيمه وبيجيب له يعني يوم ما يجيب له 2000 مشاهده وشكرا قوي. انت عايز ايه تاني؟ ده انت كويس ان حد شافك. لا، احنا مش كده، احنا في مصر مش كده. احنا عايزين دايما نبقى متقدمين وعايزين دايما نبقى ناجحين، ومش عايزين النماذج الوحشه دي هي اللي تظهر. ليه دايما بتدوروا على النماذج السيئه وتظهروها في برامجكم، مع ان في ملايين يتمنوا ان هم يطلعوا لانهم عاملين حاجات مفيده، حاجات كويسه؟ فين وزاره الاعلام من العك كده؟ هو اي مذيع واخد مشتري هوا في قناه يطلع يجيب اي حد عشان يدفع له فلوس عشان يتشهر؟ هو ده هي دي بقت ماشيه كده؟ يعني برنامجك ده ما ينفعش يشتغل في حاجه كويسه؟ ولا اي صاحب قناه بقت اهم حاجه عنده المشاهدات، ان البرنامج يجيب مشاهدات، مش لازم المحتوى يبقى كويس؟ هو اي حاجه بقى هاتوا اي ترند وطلعوه. ليه شكل مجتمعنا ما يبانش الا سيء؟ احنا مجتمعنا نظيف، في ناس كتير نظيفه وفي ناس كتير ناجحه وفي ناس كتير بتعافر. ليه الناس دي هي ما تطلعش تظهر في البرامج وتبان ويبان محتواها؟ انا كده خلصت كلامي، ونتقابل في هدايا جديده من هاري السنين. سلام.